وكذلك مما يزيد الأمر سوءا أن يقوم هؤلاء الفجرة المفسدون أن يقوموا بمثل هذه الأحداث ومثل هذه الشرور في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن يحدثوا فيها هذا الحدث وجاء في البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال المدينة حرم من أحدث فيها حدثا أو آوى فيها محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين فلاحظ إلى سوء هؤلاء القوم من الخوارج الدواعش يختارون في البقاء بقاعا فاضلة فيفسدون فيها ويختارون من الأيام أياما مباركة فيعيثون فيها الفساد ويختارون من الأنفس المحرمة أشد الأنفس حرمة فإذا كان الوالد له حرمة الوالد وله حرمة القرابة وله حرمة الإسلام فيقتلون المسلم مع هذه الحرمات فليس لهم ورع من دماء المسلمين وكذلك صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان طيب ومع هذا أن يضاف إلى هذا السوء الذي فعلوه أن يروعون الآمنين من العباد في الحرم النبوي وفي غيره الذين جاءوا يتعبدون الله سبحانه وتعالى وهم آمنون في هذا الشهر المعظم المبارك فيفجؤوهم في آخر الشهر بهذه الأحداث البشعة القبيحة التي لا تصدر إلا من أمثالهم من المفسدين في الأرض النقطة الثالثة التي بعدها ظن هذا المسكين ومن معه من الخوارج ظنوا أن هذا الفعل من الجهاد في سبيل الله سبحانه وتعالى ومما يبتغى به رضى الله عز وجل ولقد أساء الظن وأساء الفعل فهذا الفعل ليس له علاقة بدين النبي صلى الله عليه وسلم وليس هو من الجهاد بل هو من الفساد في الأرض ولا يستغرب هذا الظن القبيح من هؤلاء الدوائش الخوارج لأن أسلافهم من الخوارج تعبدوا بجهلهم وفساد تصورهم وسوء منهجهم وعقيدتهم تعبدوا بقتل أفاضل الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم فأقدم كبراؤهم وسفهاؤهم على قتل أمثال عثمان ابن عفان رضي الله عنه وأرضاه وقتلوا عليا وقتلوا طلحة والزبير وابن خباب وابن خباب ومجموعة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم واستباحوا دماء الفضلاء واستباحوا دماء الكرماء فما يستبعد من أتباعهم من الدوائش من هذه المجموعات السيئة ومن دعاة الفتن إنه يفعلوا أفعال ذيدي ويقتلوا إما والديهم أو يقتلوا غيرهم من المسلمين معصومي الدم فإذا كان الإنسان بيستحل دم عثمان ابن عفان رضي الله عنه ويعتقد أن عثمان كفر بالله عز وجل وآخر يعتقد أن عليا رضي الله عنه كفر بالله سبحانه وتعالى وظن هذا الظن فما يستبعد من الليج بعدهم إنه يستبيح دماء الأبرياء كآبائهم وأمهاتهم والله المستعان وصية القحطان بالله قولوا كلما أنشدتم رحم الإله صداك يا قحطان